دابا عندنا البصله، نعدلو طوماطيش، ديك المريقه د مع هاد البصيله هي فاش طبنا هاد الحوته ان شاء الله يا ربي. كنبغيو نتقاسموا معكم داكشي اللي عطا الله، داكشي اللي قسم الله، كنبغيو نتقاسموه مع خوتنا المشاهدين. وشكرا جزيلا، بارك الله فيكم. دابا نعدلو البطاطا ان شاء الله. البطاطا عندي طايبه نص طايبه، يعني ما تعطلش. مطيشه نتوما عارفين البصله كتجي معسله تبارك الله، كتجي غزاله. وغير قبلوا عليا على التصوير وصافي. انا كنصور دابا بواحد اليد وما مولفاش حتى كنصور، كيجي التصوير ماشي هو هذاك. دابا الثومه خوتي غنعدلوها هنايا. هاد الثومه خليتها بالعانيه ديالها، غنعمروها هنايا. كيجي واحد المذاق في هاد الحوت كيجي تبارك الله والصلاة على النبي، كيجي واعر. وهاد الثومه ملي كطيب كتولي بحال الزبدة داخل هاد الحوت. جربوها والله الا غيعجبكم الطريقة ديال الحوت كبير فيه الثوم خشية هدايا هيدا في هاد الفتاح اللي كنفتحوهم. وقبلوا على اختكم اسيه كتصور بواحد اليد. دابا بنتي ما كايناش، عندي هاد التليفون ديالها، هي مريضه، قلت لها عطيني التليفون نصور به. دابا كنصور معكم هاد الفيديو، قلت نصور معكم هاد الفيديو، شحال هادي ما صورت شي حاجة. وهانتوما غير السحتر نعدلوا لها شوية داخل السحتر عاوتاني، وكيتجي لذيذة بزاف بزاف. زعما شهيتكم اخوتي، سمحوا لي بزاف. كنتمنى ان شاء الله يا ربي تبقاو معايا حتى الاخرين. وشكرا جزيلا، كنشكر اي واحد تفرج فيديو ديالي، اي اخت ولا اي اخ. هانتوما اخوتي المشاهدين دابا نعدلوا شوية السحتر. حتى ولادي كيعجبهم السحتر، بالحق العطريه ديك الربيع ما كيعجبهمش. دابا نعدلوا لها شوية الزويته بلديه. نعدلت الزيت قبيلة، الزيت بيضاء والزيت بلديه، ودابا زيته واحد الخويط الزيت بلديه. غندخلوها الفران ان شاء الله يا ربي، وبقاو معنا، شاركوا معنا في القناة، عدلونا abonner القناة ديالنا هي طايحة، مشاهده طايحة. كنتمنى ان شاء الله يا ربي تشجعوني وتشاركوا عندي في القناة ديالي. وشكرا اخوتي. هانتوما اخوتي المشاهدين الحوته ديالنا طابت. كنتمنى ان شاء الله ربي يعجبكم هذا الفيديو، ودخلوا عندي للقناة ديالي تشجعوني، كتبوا لي التعاليق مزيونين بحالكم. وشكرا، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. عدلوا لنا اللايكات، عدلوا لنا اللايكات، عدلوا لنا اللايكات، عدلوا لنا abonner. وشكرا بزاف، شكرا بزاف اخوتي المشاهدين. هي كيفاش جات تبارك الله الصلاة على النبي، جات واعرة. شوفوا تبارك الله، شوفوا الحوت كيفاش جا وجا بنين. عندي جوج د ولادي ما كيعجبهمش الحوت بالحق، دابا عجبهم هاد الطريقة ديال الحوت ما فيهاش العطريه، عجبهم بزاف. ولا جا واعر تبارك الله ما شاء الله.